سلام البنات، شراكم حبيباتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا مهنيات وتكونوا فرحانات في حياتكم وحياة العزاز عليكم. اليوم البنات راح نشارك معاكم هذه الحلوه، حلوة البنيون اللي بزاف يحبوها والجزائريين كامل يعرفوها، surtout الصغار. في العيد كي تقولوا له هز حبه راح يهز غير تاع البنيون اللي بزاف يجي بنين، هو اسم على مسمى. انا درتلكم اليوم البنات بطريقة مبسطة وبلا ما يكلفكم البنات بصوالح اللي راكم تخدموا بهم بالحلوى. راح نوريه لكم، تبعوا غير الفيديو حبيباتي. وقبل ما نبداو البنات، صلوا وسلموا على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام، وراح تتحصلوا ان شاء الله باذن الله على هذه النتيجه. هنا البنات راح نخدم البنيون. البنيون البنات راح نعطيكم طريقه بزاف هايلة، انا معتمدتها بنات من بكري، من زمان، من بديت نخدم الحلوى. كنت نخدم البنيون، نديرو في سنيوه ونديرو له الشوكولا ونقطعو. هنايا كي يكون نخدم البنات، من ذاك يتفتت لك حلوه، من ذاك يشيط لك مثلا من ال glaçage شيكولا، يشيط لك هذاك Nestlé caramel، coffret كيما ترمدي الحلوى، يشيطوا لك الصوالح البنات. انا نطمهم ديما في باسينه هكذا ونغلقها ونخليها، كل ما يشيطين نحط. كاين واحد الحلوة ثاني طاحت لي عليها سنيوه، كي جيت نجبدها هذيك الحلوة تواسات لي، تفتت لي ثانيك حبات تفتولي. نحط هنايا coffret، نحط يشيط لي الجلجلان تانيك من الحلوة يكون محمصات، لازم تكون الحاجة محمصه باه ما تخسر لكمش. نلمهم كامل هنايا، راني طامتهم كامل هنايا البنات. والبسكويت تاع الحانوت تاني اللي نشروه تاع برا، كي نجي ندير بهم تحليات يحشيطوا لي حبيتها كنفتين ثاني فتتهم انا. وجبت هذا ال coffret البنات اللي يبيعوا 3 ب10,000، راح نزيدو لهنايا. ننصحكم البنات، هذا ال gâteau ال coffret اللي يتباع 3 ب10,000 هذا شروه، هو اللي ترمدوا به الحلوة تاع ال coffret، لاخاطش عليه ما فيش نسبه الشوكولا بزاف، الكريمة بزاف. هذاك بيمو اللي كنا نشروه زمان، هذاك الاحمر اللي يشبه الكاغط، هذاك فيه الكريمة بزاف والحلوه تحسوها جات شغل معجنه فوق ال coffret، هذاك يجي معجن. هذا ال coffret ناشف 3 ب10,000، يعني بسومه بزاف هايلة. وزيد الاخر غالي وماشي شباب ويجي لونه كحل بزاف. هذا مليح، هذا كاين تاع شوكولا، كاين ذوق هذا vanille و chocolat وتترك ثاني هاي لك شوية ثاني فتتها. حنزيد la feuilletine البنات ثاني كيعطيني واحد القرمشه بزاف هايلة، درتها في جفنه هكا باه نقدر نعجنها. هنا البنات ذوبت الزبدة، شوفوا هذه الكسرونه كنت ديري فيها الشوكولا، معليش تاخذ شوكولا مع الزبدة normal البنات. ونبدا نجمع هنا، مش راح ندير ال coffret، نجيب ربي هذه كمية بزاف كبيرة، خاطر البنيون تجي غير شوية شوية، ما يجيش حاجة اللي نقولوا تشبعي منها، شغل بنيون هكا حاجة بنينه. دوكا نجمع بالزبده، وانتم خدموا في الليل البنات كي تكون عندكم هذو البقايا تاع الحلوة كلش. انا مش راح نديروه بالكيله، هو كاين تاع الكيله، انا هذو كي قعدوا لي ما راح ن profiter فيهم. نتوما خدموا في الليل وذوقوا. انا راح ندير الزبدة ونعجن. اذا شفت خاصاتو الحلاوة البنات، يا نزيد شوكولا حلوة، غبرة تاع الغبرة حلوة، يا نزيد العسل. دوكا انا ندير هكذا ونبدا نعجن. والزبده ما ذوبوهاش بزاف بزاف البنات، ما ذوبوهاش حتى تخرجك الريحة. الحب البنات يدير chocolat à tartiner ويلم، يحب يدير Nestlé، يحب. انا ما حبيتهاش تجي حلوة بزاف، الخاطش علاه راح نزيدو نرمدوها في الشوكولا. وهذه المرة بدلت، راح ندير بولات بالك البنات خير. دوكا مانيش عارفه لا ندير بولات ولا نديرهم في ال moule silicone، دوكا نشوف. فوت نلم هذو كامل، نلمو غير بالعقل كما كنتم تشوفوا، نحاولوا نحركو هكا حتى نتحصلوا على عجينه تتماسك. هنا راح نزيد شوية chocolat à tartiner بنات، وماذا بكم chocolat à tartiner بنات خلوها ذوبوها باش ديروها هنا باش ما تديلكمش كمية كبيرة. وراح ندير هذه chocolat à tartiner من بعد في المجمد البنات باه نحشي بها البنيون. هنا نحاول نذوب هذه شوية باش نزيدها هنايا. انا سخنت الشوكولا هذه البنات ونديرها هنايا. هنا راح نزيد لها شوية عسل البنات، ما نحبش ونعطيكم نصيحة البنات، البنيون واش معناه؟ معناه بنيون، بنيون الحاجة البنينه ديرها فيه، انا ما نكلفش روحي كامل به. الحاجة اللي تبقى لي coffret كما قلت لكم قبيل، اي حاجة نلمها مع الاخر نخدمها في الليل ونبدا نزيد غير بالعقل، نذوق حاجة خاصتها كما الزبدة ما تكثروش بزاف ما تزيدش تكهم، وبداو زيدوا لها يا عسل يا الاخر. ولا جاتكم حلوة بزاف البنات تكسروها بالكاكاو. ديروا كاكاو وعجنوا باش ما تجيش كل حلاوة اللي تقهم. كاين بزاف يديروا البنيوه، البنات يديروا بنيوه حلو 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 بزاف، كي تهزي حبه تاكليها تشغل دوخي. هذا يجي هايل، ذوقوه، خدموه في الليل. هنا خرجت الشيكولا البنات اللي درتها في المجمد، هاي ما طولتش بزاف، هي ماما تخلوها تجمد مليح. واش نديروا البنات؟ هنايا انا عندي كيسات هذو تاع البنيون البنات، هذو الكيسات هما تاع البنيون. راح انا ندير à peu près هكذا، نقيس هكذا، نزيد شويه. وهذه علاش نقيس؟ من بعد ثاني راح نقلاصيها في الشيكولا ولا شغل ندير لها شيكولا تاع فيروري ونزيد نحشيها بالشيكولا. سما هذا الوزن راح يكفي بالزياده. بنا نقص شوي هكذا، كنديرو هكذا ونقيسو هكذا، وبدا نديرو حساب الشيكولا راح نحشوها وحساب الشيكولا اللي راح نطلوها. نزيد هنايا ونوزن البنات، نبدا نحشي فيها. دوكا هكذا البنات كورتهم كامل، نعمل كلي نبسطهم هكذا ونحشيهم بالشيكولا اللي كانت في ال congélateur ونطمها هكذا البنات، ساحفوها غير بشوية هكذا ونحاولوا نكوروها هكذا هكذا، نكوروها هكذا ونحطوها. من بعد كي نكملهم البنات كاع نحشيهم ونكورهم، نديرهم في المجمد يشدوا رواحهم شويه، من بعد نكلاصيهم. هنا البنات شوفوا اللي تجيها صعيبة باه تواسي الحلوة تاع هذه البنيوه، تجيها صعيبة دير هكذا البنات، دير sachet كما كنتم تشوفوا البنات، دير sachet هكذا هكذا البنات، وتحاول تبسطها مليح هذه الكويره ودير هكذا، راح تجيها ساهله ما تعييهاش بزاف. شوف هكذا، ها شوفوا هكذا البنات، هكذا ديروها راح تجيكم ساهله بال sachet. هنا البنات راني ذوبت الشيكولا ودرت لها الزيت، كل 100 غرام شيكولا البنات ديروا لها مغرف زيت كبيرة ونخلط. هنا البنات راح نزيد لها كاوكاو محمص في الخشين، انا هذا صيرته كي حيت الكاوكاو صيرت حيت الخشين، نزيد دخلت له الكوشة يتحمر لي. لازم نديرو محمر باه ما يخسرلكمش ال glaçage، كون ما ديروش محمر هي يغمل الفوق. انا راني خرجت البنيون من المجمد البنات، شوفوه شد روحو، نبدا نكلاصي فيه. حسيتو هاد الحبيبات البنات ما حبسولكمش في ال glaçage، خلو الشيكولا شوية تشد روحها، شغل الشيكولا تجمد شوية باش تشد لكم هذاك الحبات، لاخاطش كي تكون جارية حتى هي هبطوا. ونحطو الحبات هكذا، كي تحطوا الحبة حيدوها ليها باش ما تلصقلكمش. نزيد نكلاصي معكم واحدة اخرى هكذا. كي ديروه في المجمد راح يساعدكم بزاف، قشاو طري. كنت تلبس عليه شيكولا البنات، ولا حبيتو تقلاصوها كاع يتيك البنات تقلاصوها ها عادي، هي من الاحسن تقلاصوها كامل، خاطش علاه العجينة تاع البنيون راهي طرية، راهي طرية، سما كنت نخلوها من تحت تلصق لنا في نجيو نزبدوها. راني سيفتكم هذه ما قلصيتهاش من تحت، بعد شوفوا كيفاه ولات. دوكا نكمل كاع نكلاسيهم البنات هكذا، نوريه لكم في صحن التقديم. النتيجة هذه البنات كما كنتم تشوفوا حبيباتي، الحلوة اللي وجدناها مع بعض، وريت لكم كامل واش ديروا فيها بلا ما تكلفوا رواحكم بلا ما كلش. هاي لك الكمية اللي تحصلت عليها، وتحصلت ثاني على الكمية هذه اللي تقدروا البنات تدوها معاكم مثلا هديه، ولا تقدروا ديروها في باطه هكذا ولا box هكذا، تدوها بزاف تجي بنينه. دوك نفتح لكم حبه حبيباتي وتشوفوا كيفاش جات لداخل. ما قلت لكم حبيباتي اللي تحب تديها هديه هكذا ولا تديها هكذا تجي بزاف. يعني هي اصلا بنيون ما ياكلوش منه بزاف، هو بنين بزاف. راح نفتح لكم حبه البنات، شوفوا القوام تاعها لداخل، راه مازالت البنات انا غير كيما خدمتها مازالت بالك تلقاو شيكولا هذيك جامدة. اذا زعما الغدوه ولا تلقاو كي تفتحوا الحبة تلقاو هذيك الشيكولا ذايبه. شوفوا البنات، شوفوا القوام تاعو شحال يجي بنين. شوف هي شيكولا مازالت شاده روحها البنات. شوفوا كي تاكلوه البنات، بنين بنين بالبزاف. نتمنى انكم تجربوه وديروه بالطريقة تاعي اللي انا ما وريتها لكم في الفيديو. لموا كلش البنات وديروه، يعني ما البنيون ماهوش لازم ديري بالكيلات. شوفوا البنات شحال طري لداخل، والشيكولا هذيك على برا تجي شوية شاده روحها. surtout البنات اللي درتولو الطوفيه كراميل داخل راح تجي بزاف بنينه. شوفوا نتمنى انكم تجربوه، ما تبقاوش البنات غير يعني قاعدين. سيو كي تكون عندكم حاجة البنات سيو، ما تخافوش. وبقى لي الا نقول لكم حبيباتي مع السلامة وصحة سحوركم وصحة فطوركم، وان شاء الله تكونوا بديتوا الحلوة، بدوها بنات من قبل باش من بعد تلتهوا برواحكم في العيد، توجدوا رواحكم، تروحوا الحفافه، تروحوا كم تعرفوا التوجيه تاع العيد، ما تقعدوش نهار الاخر بتما توجدوا. شوفوا البنات شحال بنينه. شوف تجي على القشرة ذيك يابسة والداخل تاع الشوكولا يابسة وهذيك الطريه البنات. شوف هيا مع السلامة حبيباتي، الى وصفه اخرى ان شاء الله.